sol, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder. الخدمه كي غادي دير تشدها، كي غادي دير تصايبها، فين غتدفعها. في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم كلشي من الزيرو حتى ل10، ولا من الزيرو حتى ل100 ولا حتى ل1000. اللي بغاو خوتي مرحبا بهم. غادي نشرح لكم اخوتي كلشي منين غتخرج من دار حتى توصل لإيطالي، ومنين توصل هنا شنو غدير، ومنين غتكون في المغرب شنو غادي دير. المهم غادي نشرح لكم كلشي هنا في هذا الفيديو. خليكم معنا الخوت بعد فاصل ونواصل. اوكي اخوتي. بارك الله عليكم في القناه ديالكم كمال شبون فلوكس. خوتنا اللي معنا فلاشين تنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم، شكرا لكم كلكم. خوتنا اللي جداد تنقول لكم خوتي ما تنساوش غتهبط من تحت الفيديو دير سبسكرايب دير لايك باش تدعمونا فلاشين، يعني باش لاشين كتولي كتبان، باش تولي الفيديو منين كنديروه تيولي كيوصل خوتنا كاملين كلشي كيستافد. اوكي خوتي، الفيديو اللي جيت نهضر لكم عليه هذا النهار هو كونطرا ديال الخدمه. كيفاش دير تلقى الكونطرا، كيفاش كدير تشد هاد الكونطرا هادي. غنبدا معاك لي زيتاب اخويا من الزيرو، منين كتكون انت في المغرب حتى كتوصل لهنايا. غادي نبدا معاك كلشي، حقاش حطيت واحد الفيديو في الاول كانوا الناس سولوني بزاف شحال من واحد اخويا عطيني النمره. المهم انا يعني كنبغي نجاوب كلشي، وما كنبغي نعاون كلشي. هاد لاشين هادي دايرها الهدف ديالها هو انني نعاون خوتي المغاربه اللي بنادم محتاج. لحقاش اخوتي حتى انا ملي كنت في المغرب كنت كنتمنى شي واحد يعطيه هاد المعلومات هادو هما كي كنعطيوهم اليوم. ما كانش اخوتي اللي كيبغي يعاوننا، ما كاينش اللي يخلينا، ما كاينش قليل اخويا الا من رحم ربك اللي كيعاونك بشي حاجه بشي كلمه ولا شي حاجه. ماشي مشكل، حنايا الهدف ديالنا هو نعاونوا خوتنا حتى ربي باش يسرنا في حوايج اخرى، وربي يعاوننا حتى حنا في حوايج اخرى. اوكي اخويا، انا غنبدا معاك من الزيرو. ولا اختي انت اللي كتسمعي هذا الفيديو هذا، منين كتكوني انت في المغرب حتى كتوصلي لهنا لايطالي، اوكي من الزيرو حتى ل1000 ولا ل2000 ولا المهم انا غادي نبدا معاكم كلشي باش تفهم كلشي، حتى اللي ما قاريش ولا اللي ما قارياش يفهم. اوكي خويا، انت اخويا ملي كتكون عايش في المغرب، ولا انت اختي ملي كتكوني عايشه في المغرب، ولا انا كنهضر على الدول العرب كلهم، حيت لقيت في لي كومونتير كاينين خوتي جزائريين وتوانسه تا هما كيشوفوا الفيديو ديالي. ليا الشرف ان الفيديو ديالي وصل لكلشي، كيشرفني هادشي وهذاك هاد الحاجه مزيانه زعما صراحه الله. اوكي اخوتي، انت كتكون عايش في البلاد كتبغي تدبر في كونطرا ديال الخدمه. كي غادي دير اخويا تدبر هاد الكونطرا ديال الخدمه؟ كيكون عندك اخويا واحد السيد عايش في اوروبا، كيعيش هنا في ايطاليا. اوكي، هاد السيد هذا يكفي يكون كيعرف واحد الباترون. شكون هو هاد الباترون؟ واحد الباترون
ماشي بالضروره يكون هذا الباترون ملياردير، ولا هذا الباترون اخويا يقدر يكون عربي، يقدر يكون مغربي، يقدر يكون جزائري، يقدر يكون تونسي، يكون عنده اي واحد القهيوه ولا واحد المحل. هذا المحل يكون كيخلص له الضريبه ديالو، ويكون كيخلص له الضريبه ديالو وكيخلص له الكرا. ماشي بالضروره حتى المحل يكون بسميتو اخوتي. يعني راه هادشي هذا اللي كنقول لكم، راه بنادم الا بغى يعاونك راه يعاونك اخويا. راه البناء بغى، الا بغى هذا اللي كيجيك من لا فامي اللي تيقول لك تكون شي حاجه نوقف معاك نعاونك، راه يعاونك. راه ما كتطلبش شي حاجه، راه هادشي ساهل. ركز معايا اخويا باش كلشي يستافد في هذا القطاع، في هذا الفيديو هذا. اوكي اخويا، هاد السيد هذا غير يكون عنده حوينيت، كيكون عنده محل صغير كيبيع فيه يا البيتزا، تيبيع فيه يا الحلوى يا تاكزات، اي محل يكون هذا المحل هذا كيخلص له الضرائب ديالو، كيكون قانوني هذا المحل هذا. ما تيكونش اخوتي المحل فيه كيكون كيتسالو الضريبه ولا كيتسالو الكرا ولا ما عندوش شي مشكل، ما يكون عنده حتى مشكل. اوكي متفاهمين دابا لحد الساعه حنا غاديين مزيان. اوكي اخويا، هاد السيد هذا منين كتكون نتايا هو تيخلص الكرا، تيخلص المسائل ديالو، كيخلص الضريبه ديالو، يعني كلشي كيكون عنده مزيان. هو منين كيمشي كيطلب واحد الكونطراتو دي لافورو، منين كيمشي كيدفع البريفاكتورا، كيمشيو هاد البريفاكتورا. انت منين كتحط الدوسي انك انت باغي واحد الخدام، باغي يطلب واحد الكونطرا من المغرب ولا من تونس ولا من الجزائر، كيمشيو اخويا هما كيشوفوا المحل ديالك. اوكي كيشوفوا المحل ديالك، كيشوفوا واش مخلص الكرا، واش ما مخلصش الكرا، واش عندك شي مشكل، واش ما عندك شي مشكل. كيشوفوا كلشي ديالك. منين كيشوفوا داكشي كله عندك مزيان كتقبل لك الكونطرا. الا لقاو عندك غير تنقول لك غير واحد الضريبه ولا شي حاجه ما خلصتيهاش، ولا غير بروسو ديال الطوموبيل ما خلصتيش في شي فيروج حرقتيه ولا ما خلصتيش داك البروسي، كتعكس لك. باش لحد الساعه خوتي كنكون واضح معاكم. اوكي اخويا، انت هاد السيد هذا اللي كيجي كيعرف هو واحد الجزار، ولا كيعرف هو واحد المغربي عنده واحد المحل، ولا واحد الطالياني عنده قهوه ولا عنده ريستورا، كيمشي كيقصدو كيقول له السلام عليكم الله يجازيك بخير، تعاون معايا اصايب لي واحد الكونطرا لواحد السيد كيجيني من لا فامي راه عايش في المغرب، وبغيت نجيبو عندي لهنايا، ما كاين ما بغيت نجيبوه يخدم معايا وكذا. راك عارف هاد السيد هذا بعدا في الاول هو تيهضر معاه، تيقول له كذا غادي بغيت نجيب واحد السيد وكذا، كيهضر معاه تيشرح له، تيقول له في الاول لي طاس الضريبه اللي غتكون عنده في الشهر انا غنخلصها. يعني الضريبه منين كتخرج لك واحد الضريبه في الشهر، ديك الطاس اللي كتخلص على هاد الخدام اللي كتجيب من المغرب، حيت انت منين كتجيب الخدام كتخلص عليه لي طاس، كتخلص عليه. كاين اللي كيخلص عليه 200 الاورو على حسب كل تيب ديال الخدمه. الا كان قهوه كتخلص عليه مثلا 300 الاورو، كان الفلاحه الا كانت غتخدم لا دوميستيك في الدار كتخلص 100 اورو، 3 شهور كتخلص 300 الاورو. المهم اي حاجه الحاجه اللي كتخلص عليها الضريبه، انت هاد السيد هذا اللي كيجيك من لا فامي غيهضر معاه يقول له انا غنخلص عليه ديك المده اللي غتكون انت وياه كونطرا، حيت كونطرا يقدروا يعطيك فيها 4 شهور، يقدروا يعطيك فيها 6 شهور. داكشي اللي عطاوك فيها انت ماشي مشكل، انت كتبغي غير تجي لهنايا. ديك ال4 شهور اخويا اللي غتجي نتايا لهنا ديال الكونطرا اللي غتجي تخدمها هنا مع داك السيد هذا اللي كيبغي يتعاون معاك، اللي كيبغي غير يدير معاك هاد البليزير باش انت تجي لهنايا. باش نشرح حتى لواحد الاخت راه كانت خلات لي في الكومونتير باش نزيد نشرح لها، خصو ضروري يخلص عليك هاد لي طاس هادو في الشهر باش يعطيوك الوراق ديالك. اللي ما خلصوكش لي طاس منين انت كتسالك بيرميسيو سيجورنو ديالك كتعاود تبغي تجددو ما كيبغيوش يعطيوه لك. اوكي كتكون 3 شهور ولا 4 شهور اللي كتكون في الكونطرا، خصو يخلص عليك واحد 100 اورو ولا 150 الاورو. انت اللي كتمشي كتخلص، انت كتكون خدام في جهه اخرى ولا خدام معاه، وانت اللي كتخلص ديك الطاس لحقاش السيد راه يدير معاك بليزير. اوكي انت كتخلص اخويا ديك لي طاس، ديك الضريبه كتمشي كتخلصها من الشهر للشهر، خصك تمشي تخلصها. وكتحتفظ على ديك الروسي تيقولوا لها هما لا ريشيفوتا، تحتفظ عليها تخليها عندك في الدار. حيت هذيك اخويا علاش كنقول لك تحتفظ عليها، من بعد ما كيتسالك البيرميسو تيجورن ديالك مده 6 شهور ولا 4 شهور، ولا ملي كتبغي تعاود تجدد الوراق كدير دوك القدام انك راك كنتي كتخلص الضريبه ديالك، كتمشي كتدي كتدفع لهم. اوكي اخوتي، نتايا هاد السيد هذا منين كيوافق كيهضرنا صافي انت كدير معاه انا تخلصوا الضرائب وتريقلوا الامور. هذه قضيه الاولى. القضيه الثانيه اخويا ولا اختي اللي كتسمعي هذا الفيديو هذا، المساله الثانيه
هاد السمسار هذا اللي غادي يجيو كيدير الكونطرا اللي كيبغيه هو يدير الكونطرا وانت غتخلصو، قول له اخويا ملي غنوصل لتماك خاصني اوبليجي، خاصك انت ضروري تمشي مع هاد السمسار لداك السيد اللي دار هاد السمسار الكونطرا، خاصك تمشي انت وياه للبلديه غتسنيوها وغتكاليزيوها. حيت علاش اخويا انت الا ما درتيش هاد الخدمه هادي كتسمى بحال راك حارق هنا في الطاليان، كتشد انت غير الباسبور مطبوعك فيه 6 شهور، ملي كتسالى لك ديك 6 شهور كتبقى بحال راك حارق هنا. ركز معايا على هاد المساله، كتشد قول له نمشيو نطبعوا الكونط، نمشيو نكاليزيوها في البلديه وغادي ندفعوها، يعني غتخلص واحد الطاس في الاول باش يخرجوك الوراق ديالك باش كتمشي معاهم، يعني كتجدد باش تحصل على الاقامه الدائمه ديالك. يعني اخويا ركزوا معايا على هاد المسائل، ما تقولش لا غير نطبعوا لي الورق، حيت الا مشيتي حصلتي غتلقى مشاكل. ملي كتكون جاي قانوني حاول تمشي معاهم هنا في القانون باش تستافدوا من كلشي ديالهم، ما كتكونش ضيعتي الوقت باش ملي كتقاد الوريقات ديالك تبغي خويا دوز عام، تبغي تمشي تشوف الوالدين ديالك، تبغي ترجع للبلاد، تبغي تكون مزيان. ركز معايا اخويا، هذه مساله ثانيه. مساله ثالثه، يعني قول له ركز معاه انه منين يجيوك لهنايا تمشي تطبع الكونطرا ديالك، طبعوها باش تكون كلشي قانوني. انا هادشي اللي كنصح الناس يديروه. ما تقولش لا انا بغيت غير نجي وغنحرق ما غنمشي لفرنسا ولا غنمشي، راه غتحصل حصله خايبه ديال حصله خايبه. الا مشيتي لفرنسا وشافوك باسبور انك اخويا كانت عندك، خاصك تدخل للطاليان، الطاليان كتبقى مسؤوله عليك. منين كتجي، انا منين جيت في الاول الكونطرا ديال الخدمه، اول حاجه النهار فين جيت انا وصلت هنا نهار السبت، ما مشيتش نهار السبت، مشيت نهار الاثنين وقلت لهم راني دخلت للطاليان، دخلت لها ودخلت روما في يوميتشينو، دخلت نهار 5 في شهر 6 في شهر 5. ها فاش دخلت هاد الساعه مع من دخلت ها فين طبعوا لي في الباسبور. علاش اخويا؟ خصك هذا هما الاجراءات ديالهم، الا ما درتيش هادشي كتلقى مشاكل. انت منين كتحط رجليك هنا في الطاليان خصك تمشي يطبعوك في باسبور، حتى تمشي كتدي لعند البوليس ها فوقاش حطيتي رجليك، وهما كيعطيوك رونديفو فوقاش تمشي فين كتريقل الامور ديالك سيمانه على راحتك، كتريقل دوك الوريقات باش كتجي كتدفع الوريقات باش كتسنى الوريقات ديالك يخرجوا لحد الساعه. راه دابا انا يعني راني غادي واضح معاكم، كنهضر انا من انطلاق التجربه ديالي من داكشي اللي دوزت. اوكي اخوتي، دابا حنا مفاهمين. واحد المساله، واحد الاخت هضرات معايا وقالت لي بلا باها بغا دبر لها في كونطرا، بغا يدبر لها في كونطرا بالحق ماشي في ديك المدينه. اختي كنقول لك ضروري منين غتجي تخرج لك كونطرا خصك تمشي للمدينه، السميه ديال المدينه فين خرجت لك الكونطرا، غتسني الكونطرا في ديك البلديه، وعلى داك السميه ديال داك لوكال، على داك المحل يا قهوه يا الفلاحه ولا ديك، على ديك السميه ديال ديك البلاصه، ديك الكوموني ديالهم فين الكوموني هي البلديه فين خصك تطبعي الباسبور ديالك في ديك البلاصه. اوكي اختي، تنتي راني جاوبتك. المهم انا واخا جاوبتك في الكومونتير غادي نعاود نوضح لك. غادي تطبعي الباسبور ديالك منين خصك تقادي الوريقات ديالك في ديك البلاصه، في ديك المدينه فين المدينه فين خرجت لك الكونطرا. هذه مساله واحده اخرى. بالنسبه اخوتي راه كنعاود نقولها وتنعاود نقولها، السماسريه هما تيبغيو يري بروفيتيو دابا في هاد اللحظات، خصو يهبط 6 الكونطرات باش يبيعها لبنادم وكذا. الا هاد السمسار بغا يوقف معاك خاصو يوقف معاك في شهر واحد، ما يقول لك ماشي حتى شهر 3 ويقول لك راه غندفعك في شهر 6 ولا 7، راه ما يمكنش. الكونطرا كيتفتح القانون في شهر واحد، في التالي ديال شهر واحد يا 18 كيف تفتح، المهم سيمانه. ومنين كيتفتح اخويا سيمانه، ديك السيمانه شنو كيديروا هما الاوائل اللي كيدفعوا يعني انت ملي كيمشي هاد السمسار هذا اللي كيدفع لك الكونطرا خصو الا تعطل خصو يدفع لك الكونطرا، يدفعك في شهر 9 مع 9 ديال الصباح. الا تعطل غير بقسمين ولا ربع ساعه غيلقى مشكل، يعني يقدروا ما غاديش يقدروا ما يقدروش تقبل لك، لحقاش كيكون الدرك بزاف على لاجونس، وكيكون على السيت. ان فوا انت كتحط الدوسي ديالك باش كدير اونطري مثلا كي كنقولوا 9 انت 9 ودقيقه 9 و2 دقائق خصك تكونفيرمي راك ساليتي، دار لك اونطري على السميه ديالك
يعني باش كتمشي مع الاوائل، باش منين كيهزو ديك 30,000 كونطرا ولا 40,000 كونطرا كتكون انت فيها، كتكون انت مع الاوائل، يا كتقول لهم يا غنربح ولا حرم على كلشي، انت كتمشي مع الاوائل. دونك اخوتي هادشي اللي خصو يدير هاد السمسار هذا اللي دارلك. وبالنسبه للفلوس ما تعطيش اخويا الفلوس في يديك، ما تعطيش الفلوس، ما تسبقلوش حتى تخرج لك الكونطرا عاد اخويا عطيه الفلوس الا غتعطيه، وما تفوتلوش. ما غاديش نقول لك لحقاش اخويا كونطرا كتخرج هي فابور، كتخرج كونطرا كتخرج ب 12 اورو باش كيصرف عليها هو 12 اورو. حيت اخويا منين انت كتشري هاد الكونطرا هادي هي انت كتكون الغرض ديالك غير تجي لهنا، منين كتجي لهنا كيكونوا معاناه كيكونوا مصاريف اخرى خصك تصرف. ما كتقولش غنجي طويل نجي من المغرب غنجيب معايا غير واحد 200 اورو ولا راه ما كافياكش اخويا، راه خصك تجيب على القليل تجيب واحد المليون ديالك بعدا تجيبها معاك في الجيب، مليون تجيب واحد 1000 اورو غتجيبها معاك. علاش؟ منين كتقاليزي دوك الوراق كيطلبوك تنابر، كيطلبولك بزاف ديال الوراق، كتبغي تقاد انت دوك لاكارت ديال الطبيب، كتبغي تقاد بزاف د الحوايج واي حاجه راه بالفلوس. 20 اورو هنا، 50 اورو هنا، 60 اورو هنا، كتخلص في البوسطابا كتخلص كلشي. دونك اخوتي كنوصي خوتي اللي ان شاء الله غتخرجهم الكونطرا في هذا العام يجيبوا معاهم الفلوس. جيب معاك واحد المليون الاورو، جيبها مليون، واحد 1000 اورو جيبها معاك اخويا، راه غتنفعك هنايا. مسألة اخرى خويا اللي هضرنا عليها بالنسبه للسمسره، كنقول لك ما تسبقلوش الفلوس، قول له تخرج لك الكونطرا عاد عطيه. وخو العائله ديالك باك العائله ديالك الا بغاو يعاونوك غير الا تيعرف انت هضر معاه، قول له غير الا كتعرف شي مول الحانوت، شي مول القهوه، شي مول الريستورا، ولا شي واحد عنده الفلاحه، شي باترون كيخدم معاه. كان حيت كتعرف انت الناس المغاربه اغلبيه اللي جاو بكري كيخدموا هنا غير في الفلاحه، ولا اللي كيخدم معاه راه يقدر يقادلو هاد الكونطرا هادي هي. سيتو راه ما كتطلبش اخويا شي حاجه اللي خارجه للقانون ولا شي حاجه. دونك اخويا منين كيتفتح هذا القانون حتى الناس اللي عايشين حارقين هنا عندهم الحق انه يستافدوا من هاد الكونطرا هادي هي، يمشيو حتى هما كيتسجلوا هاد الباترون ديالهم اللي هو خدام معاه 4 سنين 5 سنين عام عامين، كيمشي كيعمر له كونطرا في السميه ديالو، وكي كيديروا كونطرا في كوميرشاليست كيريغلو الكونطرا وكيديوها حتى هو كيدفعوها. حتى هاد الناس اللي حارقين راه حتى هما يقدروا يستافدوا من هاد الكونطرا هادي هي. مي اخويا تنقول لك انا خص غير اللي يوقف معاه، وتنقول لك اخويا واحد الهضره، الا كنتي شي 5 سنين ولا 6 سنين وانت خدام هنايا وما كتعرفش تقور ما كتعرفش مع الناس اخويا، راه ما داكشي فيها ما يصلح. كي كنقول لك الناس اخويا منين تجي لهنا، وانا كنوصي حتى للجيل اللي يجي من المغرب يجي لهنا، تعرفوا مع الناس اللي غتستافدوا منهم. ما غتعرفش مع بنادم ما عندك ما غدير به، تعرف مع الكوار، تعرف مع الناس اللي مع الناس اللي متقفه، الناس اللي غتعاونك. بوزبال ما عندك ما دير به سد عليه. انا نقول لك اخويا اللي كاين باش الناس اللي مزيانه، الناس كذا كتستافد من هذا تستافد من هذا، يعني كتولي عندك انت واحد الثقافه تعرف الثقافات ديالهم. هادشي اللي كاين. مساله اخرى اخوتي اللي كنوصي عليها، كنوصي عليك منين تجي لهنايا، منين تحط رجليك في هاد البلاد هادي هي، بنادم يدخل سوق راسو، ديك الصداع وديك المشاكل ما عندي ما ندير به. بنادم ندخل اخويا نمشي لجنب الحيط كي كنقولوا، حيت كاينين بزاف ديال الناس مساكن منين كيجي لهنايا هو كونطرا تيقولك لا با خلص عليا كونطرا 8 د المليون خاصني نرد له الفلوس. خويا تردها له ما ماشي في عام، راه ما يمكنش توقف على رجليك في 6 شهور ولا في عام، راه نقول لك كضحك على راسك. غتردها له خويا، ولكن من بعد في عامين وفي 3 سنين غتردها له وتردها له بالدوبل. مي في الاول اخويا ما غاديش الا خويا لا مشيتي لتجأتي شي طرق، وديك الطرق انا ما كنوصي حتى شي واحد انك اخويا تمشي تلتجئ لدوك الطرق اللي باش غتمشي تخدم في الحرام ولا تبقى تبيع الحشيش ولا انا داكشي ما تنوصيش عليه. لحقاش اخويا الا جيتي بوراق ديالك غيشدوك غيضربوك غادي غيصيفطوك للحبس وغيصيفطوك للبلاد، وكتكون انت مكتوب غير بالطباشير كي كنقولوا، غيضربوا عليك بالقومه ما غيعقلوش عليه. اجي دير عقلك اخويا، صلي الصلاه ديالك، قرا القرايه ديالك، كدير اخويا كورسو ايطاليانو
كديرو شحال كتخلص على هذا الكورسو هذا في العام؟ كتخلص عليه 15 اورو 3000 ريال. كتخلص غير في واحد الروسي ما كتخلصهاش حتى المدرسه، او كيقريوك مزيان. كيبداو معاك كدوز واحد الامتحان في الاول، كيبداو معاك ازيرو، وانت غادي وكتستافد. على حساب اللغه كيدير هما في الاول علاش كيركزوك في اللغه. كي غدير تلقى الكرا، كي غدير تلقى الخدمه، كي غدير تهضر الا مشيتي عند شي دكتور كيدير تقرا تهضر معاه. بزاف ديال الحوايج. المهم لا باز نتايا ديال اللغه كدير هاد الكورسو هذا، كتقرا 2 ديال المرات في السيمانه، كتقرا ساعتين 4 السوايع كتقراها في السيمانه، و4 السوايع كافياك اخويا. ما خصك تعاون شي شويه راسك في الدار. انا هادشي اللي كنقول لك اخويا، قرا، صلي الصلاه ديالك، خدم الخدمه ديالك، خدمها بالمعقول، خدمها نيشان، بعد على الحرام، بعد على الدراري كاع اللي ما يصلح لكش، كاع اللي فيه المشاكل بعد منه. كاع بنادم انا اللي كنقول لك بنادم اللي الزبل في عقله بعد منه ما غيصلح لكش. خدم الخدمه ديالك، صلي الصلاه ديالك، قرا القرايه ديالك، سبور اخويا ديالك الله يصالح. هنايا موجودين. دخل شي اصال الحديد، دخل تريني، دخل دير اخويا شي حاجه اللي غتستافد منها. حتى الصحه اخويا راه كتنفعك هنايا، عندها واحد الدور كبير. يعني اخويا ملي كتكون انت تريني ولا جاي انت متريني بالصحيحه ديالك تبارك الله، كتكون كتقدر تضرب شامه وكتقدر تخدم وكتقدر تعطي و ما كتعياش. المهم بزاف ديال الحوايج انا كنوصي باش انا هادشي تنقول لك بنادم ضد. بعد على الادمان، بعد على البليه ما عندها باش غتنفعك اخويا. انا كنوصي يعني هاد النصيحه خارجه من قلبي، بغيت خوتي كلهم يستافدوا. البليه ما عندك ما دير منها، حيد من ما عندك، راه فيها غير الدمار، غتضيع فيها غير الفلوس من الفوق. وانت ملي كتجي لهنايا يعني راه كتبغي مصروف، كتبغي فلوس، راه تبغيها تحتاجها، وهادشي اللي كاين. خوتي كنتمنى الفيديو هذا يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا معنا. الى فيديو قادم ان شاء الله. تهلاو اخوتي.